بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، شلونكم اخواني اخواتي الاعزاء؟ اليوم جبت لكم شغله بعيدا عن الوظائف، راح نعوف الوظائف على صفحة. اليوم اكو هواي ناس ما شافتني، واليوم راح تشوفون هذا اول فيديو انزله على البرنامج، وان شاء الله يعجبكم. اليوم الشغلة اللي جبتها انا جربتها قبل اسبوع وشفتها نشرها. دائما احنا عندنا من نفتح الفيس، الفيس بوضع المجاني، اذا فتحنا الفيس بوضع المجاني راح الصور عندنا ما راح تطلع، يعني تقريبا نقول تقلب بالفيس بس الفيس صار بشي مو مليان. فبهاي الشغلة اكتشفت اذا افتح انا اثنين متصفح بالموبايل، مو برنامج، شوف ركزوا وياي هنا، اذا افتح الفيس بالبرنامج مال الفيس راح يشتغل عندي الفيس بوضع المجاني، يعني يقول لك عرض بدون صور وانتقال الى مجاني. راح تقلب في الفيس بس الفيس وضع مجاني، يعني اعتبارا ما في صور. بس انا ايش راح اعلمك؟ راح اعلمك طريقه تفتح الفيس بيها والوضع المجاني بس بيه صور. شلون؟ هنا شو اريد اسوي؟ اول شغله لازم انزل برنامج المتصفح اسمه كروم، وثاني شغله لازم انزل البرنامج الثاني اسمه موزيلا. ذلي لازم اثنين عندي موجودات من الموبايل. اول طريقه لازم الفيس مالتي وين افتحه؟ افتحه بالبرنامج الكروم، ها، وادخل الرمز مالتك وال password، راح يشتغل عندك. من تدخل التسجيل الدخول كل انتقال الى وضع المجاني، راح يشتغل عندك بالوضع المجاني على برنامج الكروم. تقول انت انا ما راح استفاد شيء، هم هذا وضع مجاني ما راح استفيد. لا، نجي وين نفتح؟ نفتح البرنامج الثاني موزيلا، ندخل همات تدخل الرمز مالتك وراح يشتغل عندك الفيسبوك. هنا ايش راح يشتغل عندك الفيسبوك؟ هنا راح يطلع لك مكتوب هنا بلا اتصال، بس هو الفيس عندك راح يشتغل. اول شيء تفتح تلقى الصور عندك مشتغله والتعليقات موجودة وتقدر تراسل، وبس اتصال ما بي. بس راح ينفتح عندك شنو؟ راح ينفتح عندك الفيس ووضع الصور، يعني الصور تقدر تشوف من شنو من صوره، من تقدر تعلق، هذا كله موجود. وأنا هنا اجيناكم، راح اشرح لكم التوضيح شلون تفعلون، يعني شلون راح يشتغل عندكم البرنامج. شوفوا اول شغله، شوفوا ايش عندي، اني فاتح واي فاي ماكو، والله شاهد ما مشترك انترنت، يعني رصيد ما عندي، ما مشترك. هذا تقولون مفعل واشتغل عندك، انا اريد افيدكم بس. اشغل البيانات هنا. اول شغله وين اجي؟ افتح الكروم. الكروم شوف ايش راح اسوي، وضع الرئيسي، يعني صح ثقيل بس هو يشتغل. ثاني هنا شوفوا جاي يحمل عندي، شوفوا هنا اشتغل. شوفوا هذا الوضع شو يقول لي؟ الاستخدام بيانات بدون صور. شوفوا هذا ايش جاي يسوي؟ جاي يشتغل عندي الفيس بس بدون صور، رسائل مدري شنو، تقدر انت تشتغل بس انت بس كتاب، يعني ما راح تشوف شيء من يمك، يعني بس رسالة يعني. نعوفه، انا شغل مو يمه. اجي هنا شو اشغل عندي؟ الموزيلا. شوف هنا الموزيلا، اجي افتح الموزيلا، الموزيلا راح يفتح لي، شوف راح يفتح الفيس. هنا انا اشوفه جاي يشتغل عندي، حمل الصفحة شوية ثقيل بس عندك، بس بالبداية يصير ثقيل وبعدين تقدر تشتغل به جدا وضوح. هنا يشتغل عندي ما بيه كل اشكال. هاي الرسائل يقول لك اتصال بلا بيانات اتصال، بس هو المشكلة ضعيف يعني. شوفوا اخواني، بذاك المتصفح مو فتح لي وبدون صور. شوف هنا أنا فتح لي الصور طالعة. اذا اريد اقلع الصفحة الرئيسية، شوفوا هسه ايش عندنا هنا اخوان؟ جاي يشتغل الفيس، شوف الصور كلها طالعة وانا ما عندي رصيد وجاي يشتغل، يعني كل شيء ما بيه. شوفه خاف تقول يمكنني كان رويتكم كنكيت وبس ما عندي. انترنت. شكرا.